الزوج السلام عليكم بونسوار. بدون زوال وتنويه تاخذ شكرا سيد الرئيس. ودوري كنشكر الجمعيه المنظمه لاتاحه الفرصه للتداول في الموضوع له من الراهيه والاهميه في هذه البلده المحكوبه بالذات بولميمه اللي كانت للاسف الماضي كتشكل واحد البؤره اللي يحسب لها حساب لدى جميع المستويات سواء المدنيه والدولاتيه بالمفهوم الرسمي كمشكل المهندسين ومشكل الكفاءات، لكن حاضر هذه البلده المظلومه والمكلومه في حاضرها ربما سؤال طرح الامجاد ديال هذه المدينه اللي كانت كما قلت على الصعيد الماضي ربما اصبح من حكم ما يجب ان يستدل بحدوثه يوما ما في السبعينيات او في الثمانينات. لذلك الى اضيف المداخله ديالي ستكون حول سؤال التنميه بالاسم وسؤال المساءله المدنيه. كنظن الى بغينا ربما نتداول في هذا الموضوع يجب الدخول الى سؤال من مدخل تحديدات مفاهيميه او تدقيقات مفاهيميه لسؤال التنميه كسؤال جوهري ربما اثير الاستعمال ديالو الى حد ربما التخمه والى حد انه يثير مجموعه من يثير اللغط. شي مرات كنستعملوا التنميه في غير محلها، شي مرات كنستعملوا هذا الجنان للفعل التنموي اللي في الشموليه ديالو كيتفهم على اساس النهوض بالانسان والمجال وبالفعل العمومي في شموليته، الى الوصول ربما الى سؤال التنميه يقارن بتطبيق الماعز وداكشي الاخر اللي كتعرفوا في اطار هذا البرنامج اللي تطلق في 2005. كنظن في رايي المتواضع ان سؤال التنميه يجب ان يحدد من مفهوم ان التنميه تنميات، ونتحدث عن التنميه السياسيه اللي نتحدث عن الديناميه السياسيه التي يعرفها البلدان، والتنميه شي مرات في هذا الاطار السياسي لا تعني كل مره تعني ما يسمى الايجابي. يمكن ان نتحدث عن التنميه السياسيه في المثال القريب الينا هو السؤال ديال مصر. التنميه السياسيه اذا اخضعناها القلب ديال السوسيولوجيا السياسيه غادي نتحدثوا على محاوله انتقال سياسي، انتخابات ديمقراطيه، وجينا باسكو في لا ريستوراسيون ديكتاتوريال جاءوا بانقلاب دونك تدار. ولكن هذه ما يسمى الباراديغم ديال تحديد التنميه السياسيه والديفلوبمون بوليتيك راه تحيل على ليفولوسيون، ماشي لو سونس ديما بوزيتيف، يمكن تكون لو سونس نيجاتيف. يمكن نتحدثوا في النماذج ايضا الناجحه اللي هي بحال صبريون ولا المانيا في الهولندا او ما يسمى التدبير الجهوي في المانيا، ونتحدثوا على التنميه السياسيه بالمعنى الايجابي. داروا الانتقال، داروا تدبير ترابي ونجحوا. لذلك كاين ربما هاد لا نيونس تيرمينولوجيك خصنا نضبطوها. التنميه السياسيه شي مرات راه يمكن نعنيو بها ليفولوسيون بوليتيك دان بيي. كاينه التنميه الاقتصاديه واللي كتعني كما كتعرفوا جميع توزيع العديد من الثروات، تمكين الشعب ديال الريشيس ديالو، تمكين هذه البولميمه ديال 100,000 انسان بين قوسين من مجموعه من الاستحقاقات اللي هي ربما قاعه للندوات ديني دو سكون ابيل لا ديموغرافي اكزيستونت، نمكنوه من واحد الحق ربما في الولوج للصحه دينيومون بارلون بلا ما نصيفطوا من مولاي علي الشريف. تنهضروا ايضا على سؤال التنميه الاقتصاديه، والسيد رئيس الجمعيه تحدث قبيله على الشتات، وفعلا كنشكروا على استعمال هذا اللفظ شي مرات كنستعمل نازحين او لاجئين اقتصاديا. التنميه هنا الاقتصاديه كتعني السيد ما تفورسيش عليه انه 5 ايام ورا العيد يمشي يشد يريزيرفي الورقه ديال الكار باش يمشي للمدن الاخرى باش يستهلك فيها الحليب سنترال والاخر التنميه الاقتصاديه على حساب بلدته التي تئن تحت وطأة التهميش والحجر. ايضا سؤال التنميه يمكن ان يفهم من منظور اجتماعي، وهنا غادي نتحدثوا ربما على الحق في الولوج الى الصحه، الحق في الولوج الى خدمه الاجتماعيه في حدودها الدنيا، الحق في الولوج الى خدمه اجتماعيه ثقافيه ايضا اللي يمكن